أبصالية واقص في عيد ظهور جسد القديس يوحنا المعمدان عربي. احفظني يا ربي وإلهي، لأني توكلت عليك. أعطيني نعمة وخلاصا لكي أبارك. حل عني شروري وبقوتك احفظني، لكي أبتد باشتياق وأفتح فمي، لأني أنطق بفضائلك يا نسيب المسيح والمعمد للتوبة ابني زكريا البار. داود أظهر لنا أن البر قد أشرق من الأرض، والعدل تطلع من السماء بعزتي. هذا هو الختم يسوع شمس البر، ويوحنا السابق القمر المنير بالحقيقة. لأن زكريا أبوك دعاك نبيا، والشاهد الأمين الذي للمسيح الخلق الماهر إشعياء بصوتي ومعارفه الصالحة دعاك الصوت الصارخ في البرية. البحر وزبون وأرض نفتالي كنت لهم خادما، أيها المجاهد السابق. يسوع المسيح اختارك من سبط لاوي وقدسك وعمدك في البطن. مرتفع أكثر من البطاركة، ومكرم أكثر من الأنبياء، لأنك صرت معمدا ليسوع وهو المسيح، وأيضا شهد عنك أمام الجموع وقبلك. من أجل هذا جاء إليك ونال العماد من قبلك. لم يقم في مواليد النساء من يشبهك، لأنك حاربت
وارتفعت وتمنطقت بالعدل بفمك، أنت أفضل من نبي ومرتفع في البر، أنت هو صديق السيد حمل الله الحقيقي. عجيب أنت في أعمالك، شاهدت عن النور الذي نزل من السماوات، إنه نور من نور، اسمه فخر هو اسمك. يا ناسب عمانوئيل، صرت لنا منذرا ومنظرا لإسرائيل، وكذا أيضا استحق أن يرى أسرار الثالوث المحيي الدائم إلى الدهور. جهرا نطقت في شعبك، وبكت مخالف الناموس، هيرودس وهيرودية أمام الشعب. نعما حقا أسلمت راسك ومت على الحق، فرفعت إلى السماء أيها المتواضع بغير سقوط. لا نتعب أبدا ونغبطك إلى أبد الأبد، نمدحك هو ذا شفاعتك مقبولة أمام الملك، ولك هناك الدلة أمام الخالق. الله العجيب في عليائه، الذي أتى وتأنس وجعلنا له شعبا. اغفر لنا آثامنا يا محب البشر الصالح، بشفاعة الذي سبق كل الأنفس التي افترقت من هذه معيشة، اتكئهم في حضن إبراهيم في تجديد ووحدة. أيها الطويل الآنة القدوس، اغفر لي آثامي من أجل عبدك يوحنا الطاهر القديس ذي البتولية.